وافق. ايه يا حماد؟ ايه يا حماد؟ دي ايه يا حماد؟ دي ايه يا حاج؟ لا يا حماد انا مش مربي بغبغاء نخلص، انا بسالك دي سؤال. انا بسالك دي ايه تقول لي بقى اجابه. دي ايه يا حماده؟ دي مخالفه. مخالفه. الله ينور عليك، الله ينور. طبعا بتشوف الورقه ده اكتر من اي حاجه في الدنيا، مش كده؟ حماده احنا عندنا جراج تحت، وانا بقفل الجراج على العربيه وبتاع، وانا راكنها الساعه 11 بالليل، ودي في الشتاء متاخر يعني، واخد بالك؟ انا صحيت الصبح يا حماده لقيت دي على الازاز. دي ايه بقى؟ ده كده العربيه اكيد اتحركت يا حاج. ايه اتحركت؟ ده عامة يعني مش كده؟ اتحركت لوحدها يا جماعه، انا ساكن في قصر البارونه حماده، مش كده؟ ما اتحركت يعني انت اللي محركها يا حماده. استغفر الله العظيم. يلا بطل برود، يلا احنا دافعين مخالفات اكتر من ثمن العربيه. انا الاداره بقت عامله لي عروض يا حماده، يقول لك خد 5 مخالفات وعليهم واحده وبتاع. دي ما يصحش يا حماده. انا مش عارف اركن فين تاني يا حماد، انا مش عارف اركنها في الصاله يعني ولا اعمل ايه، انا مش عارف. انا مش عارف والله، انا بقيت بدفع مخالفات، بانستا باي. دي ما يصحش والله، دي ما يصحش. انا مش عارف اعمل ايه. وبعدين يا حماده بتلحقوا ده في محافظه ثانيه. مش عارف لحقتوا عملتوها ازاي، يعني رحت وجيت وعامل دلوقتي ان انت نايم وكانك نايم من 10 ساعات مثلا. انا مش عارف دي ايه، انا مخلف بابلو اسكوبار. ماشي لما نصحى نتكلم. استغفر الله العظيم. اتخمد يا حماد، اتخمد ولا شو انت بتعمل ايه؟